السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا هاد لا بروبريتي تاع لي ليميت فوندامونتال، ومن بعد غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي فات شفنا لا كورب دو لا فونكسيون ال. نبداو في لا بروبريتي على بركه الله. دونك في لا بروبريتي شنو عطاونا ديك الليميت الاولانيه، قالوا لنا بان لا ليميت quand psi tend vers 1 تاع شنو؟ تاع إلين تاع بسي على بسي موان ز عطاونا هي إيكال 1. نقول لكم هاد لا ليميت بارمي لي ديمونستراسيون اللي كاينين. دوكا شنو عندنا؟ أول حاجة خصكم تعرفوها بعدا هي سي on a واحد la fonction f, si on a f une fonction dérivable في واحد l'élément a. Donc si on a f une fonction dérivable on a, alors donc هاد la limite هادي la limite quand x tend vers a تاع شنو؟ تاع f du x. إلا عقلتو على النوسيون تاع لو نومبر ديريفي موا f دو a كلشي على x موا a، هادي شحال كتساوي؟ كتساوي لو نومبر ديريفي f بريم دو a. دابا غنمشيو نابليكيو هادشي اللي درت هنا على لا فونكسيون إلين، وغناخدو هنا غير هنا غنديرو شونجمون دو فاريابل بلاصه x غنديرو بسي، والأ غناخدوها هي واحد. Donc on a la fonction إلين مالها راها est dérivable sur هاد l'intervalle هذا l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. En particulier دونك او بارتيكولي غتكون ديريفابل في الان. علاش؟ لان ان راه ابارتي لهاد لانترفال هادي. مزيان، دونك الشرط الاولاني كيتحقق. الوغ لا ليميت كون بسي طون فير 1 تاع شنو؟ تاع إلين دو بسي. دابا الفاريابل باش خدام ماشي هو اكس سميتو بسي موا إلين دو 1 كلشي على بسي موان ز. انا كنطبق غير في هذه بلاصه ا حطينا واحد، وبلاصه الاكس حطيت نوفو فاريابل اللي هو بسي. دونك شحال كتساوي هذه؟ دابري هذه كتساوي إلين بريم تاع شنو؟ إلين بريم دو 1 كوم اشنو كنعرفوا بان إلين بريم تاع اكس شحال كتساوي هذه؟ كتساوي 1 sur x. هادشي بوغ توت x ابارتي لهاد لانترفال هذا. دونك لا ليميت كون بسي طون فير 1 تاع إلين دو بسي. اشنو هي إلين دو 1؟ راه هي 0. دونك هنا بلا ما ندير موان 0 كلشي على بسي موان ز. شحال كتساوي هادي؟ شحال كتساوي؟ إلين بريم دو 1 هي غتعطينا فيما لقيت اكس غنعوضها بواحد. دونك غتعطينا واحد على واحد اللي هي واحد. دونك حنا مونطرينا هاد. هادي هي بارمي لي ديمونستراسيون تاع هاد. مزيان. بالنسبه لا ليميت الثانيه، هاد لا ليميت الثانيه شنو قالوا لنا في لا ليميت؟ بان لا ليميت كون بسي طون فير 0 تاع إلين تاع واحد بلوس بسي كلشي على بسي شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. هاد لا ليميت هادي راه هي هادي نيت، غير درنا شونجمون د فاريابل. شوفوا معايا غنمشيو لهاد لا ليميت هادي. الا حطيت اكس كبيره، شوفوا معايا، الا حطيت اكس كبيره هي بسي موان ز، الوغ
دونك ملي بسي غتمشي لواحد، ملي بسي غادي تكون طونفير ان. الا كانت بسي كتقرب لواحد، الا كانت بسي كتقرب واحد، هاد البسي موانزان فين غتكون كتقرب؟ غتكون كتقرب لزيرو. دونك لا فاريابل اكس غيكون طونفير زيرو. مزيان. دونك وهذه ما تنساوش، هذه راه امبليكا شنو؟ شحال كتساوي ان بلس اكس، ولا شحال كتساوي هنايا بسي، غنمشي هنا وغنجبد بسي. دونك بسي شحال كتساوي؟ جبدوا لنا هنا بسي. دونك بسي كتساوي شنو؟ كتساوي غرانت اكس بلس ان. الوغ دونك هنايا لا ليميت غنمشي لهاد كون بسي طونفير ان تاع شنو؟ على بسي موانزا. شحال كتساوي هادي؟ هادي راه كتساوي واحد. خليو ديك الواحد تاع الاخر. دوكا غنمشي دابا ندير شونجمون د فاريابل. شوفوا غندير شونجمون د فاريابل، غندير لك هي لا ليميت الفاريابل اللي درت هو اكس. دونك ملي بسي غتقرب لواحد، هادي الاكس هادي غندير شونجمون د فاريابل اللي هو اكس كبيره. اكس فين غتقرب؟ دونك كرونت اكس غتكون كتقرب لزيرو. نتمنى تكونوا متبعين معايا. مزيان. تاع شنو؟ تاع الين. دابا هنايا كاينه الفاريابل اللي كاين هنا هو بسي، هنا الفاريابل اللي كاين هو اكس. دونك ما خصش تبان ليا هنا بسي. دونك باش غنعوضها بسي هادي غنعوضها بكرونت اكس بلس 1، ولا انا راه لا سوم كوميطريك نقدر ندير 1 بلس اكس راه هي اكس بلس 1. كلشي على شنو عندي هنايا؟ واخا شنو عندي هنايا؟ عندي بسي موانز 1. بسي موانز شنو هي بسي موانز؟ راه هي اكس. دونك هاد لا ليميت هادي، هاد لا ليميت اللي كانت كتساوي 1 راه هي هادي نيت. دونك شحال غتكون كتساوي هادي؟ كتساوي 1. ايوا هاد لا ليميت هادي راه هي هادي، غير هنا كاينه بسي وهنا كاينه اكس. راه هاد ليميت هي هادي، غير هنا در عندي الفاريابل هو بسي، عندي هنا الفاريابل هو كرونت اكس. نتمنى هادشي يكون فهم. دونك لا ليميت الثانيه راه هي لا ليميت الاولى، غير درنا شونجمون د فاريابل. مزيان. ندوز دابا لا ليميت الثالثه. لا ليميت الثالثه راه فايت درناها، هي هاد لا ليميت الثالثه. لا ليميت الثالثه ولا باقي ما درناهاش. دونك لا ليميت الثالثه حاولوا تحفظوها بصافي. عطاونا بان لا ليميت كون بسي طونفير زيرو بلس تاع بسي فوا إلين دو بسي، هادي شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. بالنسبه للرابعه، بالنسبه لليميت الرابعه شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان لا ليميت كون بسي طونفير زيرو بلس تاع شنو؟ تاع بسي على بويسونس الفا فوا إلين دو بسي شحال كتساوي؟ هادي كتساوي زيرو. الا رديتو معايا البال، هادي بعدا عطاونا هنا بوغ توت الفا ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. الا لاحظتوا هادي راه هكا بارتيكولي تاع هادي. الا كانت شنو هو الالفا هنا؟ شنو هو الفرق بين هادي هنا كاينه الفا وهنا ما كاينش. هنا شحال عطينا الالفا؟ دونك هنا راه نقدروا ناخذوا الفا هي 1. دونك هاد لا ليميت الثالثه راه هكا بارتيكولي تاع لا ليميت الرابعه. هادي باش تعقلوا عليها، هنا ردوا معايا البال. الا مشينا عوضنا شحال هي؟ لا نمشيو نعوضوا اكس من اخر نحسبوا هاد لا ليميت بوحده وهادي بوحده. هادي لا ليميت شحال كتساوي؟ هادي كتساوي مولا فين؟ مزيان. وهادي شحال غتكون كتساوي؟ هادي لا عوضنا اكس بزيرو غنلقاو زيرو، وزيرو في مولا انفيني راها فورم انديتيرمين. مزيان. دونك كيفاش غتعقلوا على هاد الليميت؟ ديما ملي تعوضوا هنا وتلقاو فورم انديتيرميني، ديما ملي تكون عندكم إلين تاع بسي مع بسي لا بيسونس الفا، عندك جوج تاع لي تيرم، عندك إلين دو بسي وتكون عندك بسي على بيسونس الفا، ويكون عندك فورم انديتيرميني. الا عوضتي هنا ملي كنقول لك خص تكون العمليه هي الفوا، هي البرودوي، ولا هي الكوسيون، هي القسمه.
مزيان. ملي تعوض وتلقى فورم انديتيرميني شكون اللي كيغلب؟ كتغلب هذه هي اللي كتجر لعندها. داكشي علاش درنا لا ليميت هي زيرو، حيت لا ليميت تاع هادي بوحدها هي زيرو. دونك عندك شي فورم، عندك شي ليميت بحال هكا، شنو فيها؟ خص يكون فيها جوج حتى الحوايج، الين تاع بسي وتكون القسمه ولا الجداء بسي على بيسونس الفا، ويكون عندك هاد الالفا ستريكتومون بوزيتيف. ردوا البال خصك الفا يكون ستريكتومون بوزيتيف. ملي كتعوض وكتلقى شي فورم انديتيرميني بحال هذا شكون اللي كيغلب؟ كتغلب هادي لا ليميت تاع كلشي كتساوي غير لا ليميت تاع هاد. داكشي علاش درنا هنا زيرو، لان لا ليميت تاع هادي بوحدها هي زيرو. بالنسبه للخمسه لا ليميت كون بسي تونفير بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع الين دو بسي كلشي على بسي. تابعوا معايا شنو غندير. غادي نمشي نعوض شحال هي الين تاع بلوس لانفيني، واخا ما كايناش الين تاع بلوس لانفيني. المهم ملي تكون بسي تونفير بلوس لانفيني هادشي كامل فين كيقرب؟ الين تاع بسي كيقرب لبلوس لانفيني. هادي خصكم تكونوا عارفينها. لا ليميت بلوس لانفيني تاع الالين هي بلوس لانفيني، وهنا الا عوضنا بسي غتعطينا بلوس لانفيني. الا رديتو معايا البال هادي راه فورم انديتيرميني. هنا شنو عندي بسي، هاد البسي راه نقدر نعتبرها هي بسي لا بيسونس 1. وشنو عندي القسمه وعندي فورم ان. دونك شكون اللي غيغلب؟ غتغلب هادي. دونك هادي غنديروها بحال كاينه بوحدها، دونك غتعطينا واحد على بلوس انفيني اللي هي زيرو. دونك لا ليميت كتساوي زيرو. بالنسبه للسادسه لا ليميت السادسه شنو قالوا لنا؟ لا ليميت كون بسي تونفير بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع الين دو بسي كلشي على بسي على بيسونس الفا. وهنا بوغ توت الفا ستريكتومون ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. الا رديتو مع البال الا مشينا عوضنا، الا كان اي بسي كيقرب لبلوس لانفيني دونك الين تاع بسي غتكون كتقرب لبلوس لانفيني. وهنا بلوس لانفيني على بيسونس ريال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف غتكون هي بلوس لانفيني. دونك هادي راها فورم انديتيرمين. شكون اللي هنا شنو عندي بعدا؟ شنو عندي هنا؟ عندي القسمه. اسمحوا لي عفاكم. دونك شكون اللي غيغلب هنايا؟ غادي تغلب هادي الليميت تاع شحال كتساوي بلوس انفيني. دونك هادي غنديرها بحال ما كايناش. دونك واحد على بلوس انفيني هي زيرو. وإلا لاحظتوا هاد الخمسه راه هكا بارتيكولي تاع السادسه، خدينا الفا هي سي الفا يقال 1. نمشي معاكم دابا لابليكاسيون. شنو ناخذوا دوك في لابليكاسيون شنو نقولوا لنا؟ كالكولي ليميت سويفونت. نبداو بلا ليميت الاولانيه. عطاونا الليميت هي هاد لا ليميت. دونك اون لا ليميت كون اكس تونفير بلوس لانفيني تاع شنو؟ تاع الين او كاري تاع اكس على اكس. دونك الا مشينا عوضنا، دونك تبعوا الا مشينا عوضنا دونك تعطينا الين تاع بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني مع او كاري تعطينا بلوس لانفيني. وهنا عندنا بلوس لانفيني. دونك راها فورم انديتيرمين. ولكن عافاكم ردوا معايا البال واحد القضيه باش تطبق هاد ليميت بجوج كندوي على الرابعه والسادسه. هاد الالين ما خصش يكون شي هنا. ردوا البال هنا درنا واحد ما درناش الفا ولا بيتا ولا شي حاجه. مزيان. دونك هنا ما عنديش الحق نطبق هادي. علاش؟ بمعنى اخر ما عنديش الحق نطبق لا ليميت الخامسه. علاش؟ لان عندي هنا اوكار، عندي هاد اوكار هادي. دونك شنو غندير هنايا؟ عندي فورم انديرميني. تحاولوا نتبعوا. دونك عطينا هي لا ليميت بلوس انفيني تاع شنو؟ انا هذيك اوكاري نحاول نديرها كلشي شي حاجه ندير ليها اوكاري وتعطيني اكس. الا رديتو معايا البال اكس راه طونفير بلوس لانفيني. دونك اكس راه اوتوماتيكمون غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك نقدر ندير هذه اون الراسين كاري تاع اكس لو تو او كاري راه هي اكس. دونك غنمشي نعوض اكس داكشي اللي كتساوي. دونك غتعطيني هي الين او كاري دو اكس كلشي على الراسين تاع اكس لو تو او كاري. نكمل على لا ليميت تساوي عطاتينا هنايا هي الين دو اكس كلشي على الراسين دو اكس لو تو او كاري.
مزيان. ردوا معايا البال هاد الراسين دو اكس راه كيساوي هي اكس على بيسونس ان دومي. دوك عطاتنا هي إلين دو اكس على اكس على بيسونس ان دومي لو تو او كار. دابا هاد لا ليميت هادي شحال كتساوي؟ ردتو البال راه كتكتب على هاد الشكل هذا. انا غير هنا عندي اكس هو اللي كيقرب للبلوس انفيني، عندي اكس هو اللي كيقرب للبلوس انفيني. شنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ غير هنا كاينه بسي وهنا كاينه اكس، راه بحال بسي بحال اكس. ما كيهمنيش شنو سميت داك الفاريابل بسي ولا اكس ولا ايكغيك ولا بيتا ولا ما كيهمنيش. دونك هنا اكس فين كتقرب للبلوس انفيني. دونك الا شحال كتساوي الفا؟ دونك اول حاجه هاد الليميت هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، كدوي على بلا او كاري بلا او كاري. شنو هي الفا؟ الفا هي ان دومي، هذيك ان دومي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندنا الحق نطبق هذه. شحال كتساوي زيرو. دونك تعطينا هي زيرو او كاري اللي هي زيرو. علاش؟ لاننا طبقنا هذه. عندنا الفا هي كا، ندير هنا كا لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع إلين دو اكس كلشي على اكس على بيسونس ان دومي كتساوي شحال كتساوي؟ هادي كتساوي زيرو. شكون اللي غلب؟ غلبت هادي، لان الا مشينا عوضنا عاوتاني في هادي غنلقاو فورم ان دي، غنلقاو بلوس انفيني على بلوس انفيني، نلقاو هادشي. دونك طبقنا هادي. عندنا الفا هي ان دومي، ان دومي راه ستريكتومون بوزيتيف. نحاول ندوز معاكم لا ليميت الثانيه. قلنا لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع شنو؟ تاع إلين كوس دو اكس كلشي على اكس او كار. دونك اول حاجه اش غنديرو؟ غنمشيو نعوضو. شنو هي كوس تاع زيرو؟ الا رديتو معايا البال هي الكوس تاع زيرو راه هي واحد. دونك هنا غتعطينا إلين دو ان، إلين دو ان هي زيرو و زيرو او كاري هي زيرو. دونك هاد زيرو على زيرو راها فورم انديتيرمين. مزيان. دابا السؤال هو كيفاش غادي نحيدو هاد لا فورم انديتيرمين. دونك كيفاش غنحيدو لا فورم انديتيرمين؟ هو غنستعملو هاد لي بروبريتي اللي عندنا هنا. الا رديتو معايا البال شنو عندي هنا؟ عندي الإلين تاع شي حاجه، عندي الإلين تاع شي حاجه، إلين تاع شي حاجه. هذيك الحاجه فين كتقرب؟ كتقرب لواحد. هذيك الحاجه راه كتقرب لواحد. علاش قلت كتقرب؟ لان هاد الاكس راه ماشي كيساوي زيرو، غير كيقرب لزيرو. من اخر الكتابه الصحيحه هنا هي عندنا اكس كيقرب لزيرو، الو راه شنو؟ دونك الكوس دو اكس غيكون كيقرب لواحد. مزيان. المهم شنو كتلاحظوا؟ عندي فورم انديتيرميني، دونك خصني نستعمل هاد لي بروبريتي اللي كاينين هنا ياك، وعندي داكشي اللي وصل الين كيقرب لواحد. دونك غنمشي نقلب في هاد لي ليميت فين عندي الإلين تاع شي حاجه كتقرب لواحد. هي لا ليميت الاولانيه، عندي الإلين تاع بسي وهذيك البسي فين كتقرب لواحد. مزيان. دونك هاد الليميت هادي فوقاش غتكون كتساوي واحد؟ فوقاش هاد الليميت غتكون كتساوي واحد؟ عندي جوج تاع الشروط. خص تكون عندي الإلين تاع شي حاجه، الإلين تاع شي حاجه، وتكون عندي في المقام ديك الحاجه موانزه، وتكون الشرط هذا هو الشرط الاولاني، الإلين تاع شي حاجه وتكون عندي في المقام ديك الحاجه موانزه. هذا هو الشرط الاولاني. والشرط الثاني هو تكون ديك الحاجه سميتها انا في بسي خصها تكون طون فير ان، خصها تكون كتقرب لواحد. دابا عندي الشرط الثاني، عندي هادشي كيقرب لواحد. اشنو باقي خصني الشرط الاولاني، خص داكشي يكون بين قوسين في الإلين، وخص في المقام تبان ليا ديك الحاجه موانزه. دونك تحاولوا نتبعوا شنو غندير. نورمالمون خصني ندير هنا تساوي ونجي نكمل هنا تساوي. لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع الإلين. شوفوا معايا شنو غندير. الإلين تاع الكوس دو اكس. دابا مازال ما كملش، هذا هو الشرط الثاني راه تحقق. هو عندي الإلين تاع شي حاجه وديك الحاجه كتقرب لواحد. اشنو باش الشرط الاولاني؟ هو تكون عندي الإلين تاع ديك الحاجه وتكون في المقام ديك الحاجه موانزه. انا غنمشي نديرها، غادي نمشي نقسم على الكوس دو اكس موانزه. دابا الكوس دو اكس هي ديك الحاجه علاش كندوي فوا. هنا قسمت، دونك خصني نضرب باش تبقى عندي نفس النهايه، حيت الا ما قسمتش راه انت كدوي على واحد النهايه كاع ما معطياكش. وشنو عندي هنا؟ عندي اكس وكاري. ما تنساوش ديك اكس وكاري اللي كانت. مزيان. دونك حاولوا تتبعوا معايا فيكم. غندير هنا تساوي وغندير هنا كار، من بعد غنرجع تشوفوا شنو درت. حاولوا تتبعوا معايا. لا ليميت
كون اكس طون فير زيرو غندير هاد الليميت بوحدها وهادي بوحدها تاع الالين تاع كوس دو اكس كلشي على كوس دو اكس موان زان. شوفوا شنو عندنا، غادي نمشي ندير واحد الشونجمون دو فاريابل، غنحط بسي كتساوي الكوس دو اكس، كوس دو اكس صغيره. اش كتلاحظوا هنايا؟ ملي اكس كيقرب لزيرو، ملي هاد اكس كيقرب لزيرو، هاديك البسي فين كتقرب؟ اشنا هي البسي؟ هادي هي البسي. دونك البسي فين كتقرب؟ كتقرب لواحد. دونك غندير هنا، غندير شونجمون، غندير هي لا ليميت. اشنا هو الفاريابل اللي عندنا؟ هو اكس صغيره. دابا الفاريابل اللي رجعت هو بسي. ملي اكس كتقرب لزيرو، بسي فين كتقرب؟ البسي هي الكوس دو اكس فين كتقرب؟ كتقرب لواحد. ها هي واحد. هنايا في هاد السطر هنايا من بعد تساوي، ما خصهاش تبان ليا اكس، خص تكون عندي غير بسي. اشنا هي الكوس دو اكس؟ راه هي بسي. وشنو عندي؟ الكوس دو اكس موان زان، من اخر هي البسي موان زان. وشحال كتساوي هاد النهايه هادي؟ دابري لا بروبريتي 1 راه هي واحد. دونك الليميت هادي شحال كتساوي؟ كتساوي واحد مضروبه. غنشوفوا هاد الليميت شحال كتساوي. لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع الكوس دو اكس موان زان على اكس كاري. الا عقلتوا معايا هادي راه كتساوي موان زان على هادو، هادي خصكم تكونوا عارفينها. علاش؟ لان هاد الليميت هادي نتوما غتكونوا عاقلين على هاد 1 موال كوس دو اكس على اكس كاري، هادي كتساوي 1 دومي. علاش درت هاد الموا؟ لان هادو مقلوبين. بحال ضربت هنا في الا ضربت هنا في الموا خصني نضرب هنا في الموا. علاش هنا درت الموا؟ لان عندي هنا الكوس دو اكس موان زان، القاعده فيها 1 موان كوس دو اكس، هادي هي اللي كتساوي 1 دومي. دونك هي فوا موان زان دومي، واللي كتساوي هي موان زان دومي. دونك لا ليميت كتساوي موان زان دومي. وها علاش كاره هادشي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشي معكم دابا لا ليميت الثالثه. la limite quand x tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع الالين دو اكس موان 1 كلشي على الين دو اكس بلس 2. دونك اول حاجه اش غندير؟ غنمشي نعوض. اول حاجه كديرها في ليميت هي هاد، دونك بلس لانفيني موان 1 هي بلس انفيني، الين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس هي بلس انفيني، الين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك عندي فورم انديتيرمين. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني نختزل بشي حاجه فيها اكس الفوق والتحت باش دونك خصني نعمل بشي حاجه مشتركه تكون فيها اكس هنا وهنا ونختزل باش تمشي ليا ديك فورم انديتيرمين. دونك اش غندير؟ غنمشي لداخل وغنعمل باكس. دونك عطاتينا هي لا ليميت بلس لانفيني تاع الالين وغنعمل داخل باكس. دونك عطاتينا اكس عامل لواحد موان 1 على اكس كلشي على الالين. غنمشي عاوتاني لداخل هنا وغنعمل باكس. دونك عطاتني اكس عامل لواحد زائد 2 على اكس. شنو عندي هنايا؟ شنو العمليه اللي كاينه بين اكس وداك الفاكتور هنا؟ شنو كاينه هنا؟ البرودوي. دونك عندي الالين تاع البرودوي. شحال كتساوي الالين تاع البرودوي؟ هي لا سوم تاع لي زيلين. ولكن رد معايا البال عافاك، راه باش تطبق هادي، باش تطبق هاد القاعده هادي الين تاع اكس فوا ايكغيك كتساوي الين تاع اكس بلس الين تاع ايكغيك. ما تنساوش عافاكم الشروط، راه خص يكون هاد اكس و ايكغيك بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف. خص ديك الاكس والايكغيك داك البرودوي اللي لداخل هذاك الشيء ملي كيتكون خصهم يكونوا بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف. هنا اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان كيقرب لبلس لانفيني، وهذا الشيء راه الا حسبتوا الليميت غتلقاو كيقرب لواحد. دونك بويسكو لا ليميت تاع هادشي كتقرب لواحد، دونك هادشي اشنو هي؟ واحد كيحدا واحد، لا ليميت تاعو هي واحد. دونك اش كيشي؟ يعني بان الشيء كيقرب لواحد، دونك راه اوتوماتيكمون غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق نفرق. رد معايا البال، باش تطبق هذه القاعده خص هاد الاكس وهاد الايكغيك يكونوا ستريكتومون بوزيتيف. كانوا ستريكتومون نيجاتيف راه خصك دير لا فالور ابسولو هنا ولا فالور ابسولو هنا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك غنمشي نفرق. علاش؟ لان عندي انا كلشي ستريكتومون بوزيتيف. دونك عطيني هي الين دو اكس بلس الين تاع شنو؟ تاع 1 موان 1 سور اكس. هنا غتعطينا عاوتاني الالين تاع اكس، الالين تاع البرودوي هي لا سوم تاع لي زيلين بلس الالين تاع 1 بلس 2 سور اكس.
مزيان. الا رديتو بالي عوضنا راه باقي عندي هنا بلس انفيني، حيت الالين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك اش غندير؟ غادي نمشي للفوق نعمل بالالين تاع بلس انفيني للفوق، وغنعمل لتحت باش نختزل باش تمشي لي ديك بلس انفيني على بلس انفيني. دونك غنعمل الفوق بالالين. دونك عطينا الين دو اكس عامل، ملي غتعملها تبقى لك 1 زائد الالين تاع 1 موان 1 سور اكس. ما تنساوش راه عملت بالالين خصني نقسم عليها، وهنا غتبقى لنا الالين دو اكس عامل لواحد حيت عملت بها، ولكن هنا ما عنديش دونك خصني نقسم عليها. دونك غتعطيني الالين تاع 1 بلس 2 سور اكس كلشي على الالين دو اكس. غنختزل دابا بالالين دو اكس مع الالين دو اكس. دابا شتي دابا ملي اختزلت مشى الفورم انديتيرمي ما بقاش. كلشي على 1 بلس الالين تاع 1 بلس 2 سور اكس كلشي على الين دو اكس. دونك هاد لا ليميت شحال كتساوي؟ كتساوي 1 بلس 0 على 1 بلس 0 اللي هي 1 على 1 اللي هي 1. ونقول علاش. كار لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني. هادو راه بحال ندير غير وحده، الا فهمتوا وحده راه غتفهموا داكشي كامل. كاغا شنو الالين لا ليميت تاع موان على اكس كلشي على الالين دو اكس. شحال هي الالين تاع بلس انفيني؟ شحال هي الالين تاع هادي 1 سور اكس؟ ما تنساوش راه اكس غادي بلس هي 0. دونك الالين دو 1 هي 0. انا شحال عطاتنا الالين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، وهذه شحال كتساوي؟ هذه راه كتساوي 0. دونك لا ليميت شحال كتساوي 0. وبنفس الطريقه لا ليميت تاع هذه كتساوي 0. دونك لا ليميت كامل شحال كتساوي؟ كتساوي هاد الان هادي. نتمنى هادشي يكون بنفس الطريقه. يقدر تكتب هاد لا ليميت تاع هادي ايكالا 0. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم لا ليميت الرابعه. قلنا لا ليميت نورمالمون خصنا نكتب هنا. قلنا لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع الين تاع اكس على اكس او كاري موان 1. هنا الا مشينا عوضنا الالين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، والالين تاع الدينوميناتور هي ناخذ غير اكبر حد. علاش؟ لان هذه بولينوم عطاتنا هي بلس انفيني. بلس انفيني كاري هي بلس. دونك هذه هي راه فورم انديتيرمين. دونك شنو خصني ندير هنايا؟ ردوا معايا البال. عندي الالين تاع اكس، عندي الالين تاع اكس، وهذيك الاكس فين كتقرب؟ بلس لانفيني. دونك غنمشي نرجع لي بروبريتي. اش من بروبريتي غادي نطبق؟ عندي الالين تاع بلس لانفيني، عندي الالين تاع شي حاجه، الالين تاع شي حاجه غترد البال. انا باش نفهمك كيفاش خصك تفكر. دابا عندي فورم انديتيرميني ياك. دوك باش نحيد هاد الفورم انديتيرميني ما عندكش طريقه اخرى من غير هاد لي بروبريتي اللي كاينين هنا. دابا السؤال هو اش من البروبريتي اللي غادي تستعمل؟ غادي استعمل عقلك شي شويه. دونك اول حاجه خصك ديرها فراسك هو خصك تستعمل هاد لي بروبريتي اللي كاينين هنا. عندي الالين تاع شي حاجه، الين تاع شي حاجه، هذيك الحاجه فين كتقرب؟ لبلس لانفيني. دونك غنمشي نقرب نشوف هاد لي ليميت ملي تكون عندي الالين تاع شي حاجه وتكون ديك الحاجه كتقرب لبلس لانفيني. دونك كاينه الخمسه والسادسه، الخمسه والسادسه استعمل اللي يعجبك. دونك اشنو خصك هنا باش تستعمل الخمسه؟ خصك هنا تقسم على اكس، ولكن الا قسمت على اكس خصك تضرب فيها. ولكن رد معايا دابا تقدر تستعمل السادسه، تقدر تقسم على اكس لا بيسون شي حاجه، غير ديك الحاجه خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك تقدر تستعمل الخمسه وتقدر تستعمل السادسه. انا غادي نمشي نستعمل السادسه. علاش؟ لان غتعطيني الليميت تاع بلس انفيني. شوف اش غندير، غندير الالين تاع اكس على اكس كاري. علاش بالضبط اكس كاري؟ لان هي اللي كاينه هنا. ولكن رد معايا دابا راه قسمت على اكس كاري ما عنديش، دونك خصني نضرب فيها وعاد غنكتب ديك اكس كاري موانزه. مزيان. دابا لا ليميت تاع هادي شحال كتساوي؟ لا ليميت تاع الين دو اكس على اكس كاري بلس انفيني راه هي هادي، غير هنا كاينه بسي وتما كاينه اكس، راه هي شحال كيساوي الفا؟ شحال عندي ديك الالفا؟ ديك الالفا عندي هنا هي 2. دونك شحال كتساوي لي ليميت؟ هي 0. ها هي 0.
فوا شحال هي لا ليميت تاع هادي؟ لا ليميت تاع هادي الا مشيت عوضتي بوحده هادي الا عوضتي راه غتلقى بلس انفيني على بلس انفيني، ولكن ما تنساوش هادي راه غاسيونيل، هادي راه فونكسيون غاسيونيل. دوكا غناخدو اكبر حد على اكبر حد، غتاخد اكس كاري على اكس كاري وغتختزل تبقى لك واحد. زيرو في واحد اللي هي زيرو، وغنقول علاش. كار لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع الالين دو اكس على اكس او كاري هادي كتساوي زيرو دابخي لا بروبريتي 6. اي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اكس او كاري على اكس او كاري موان 1 هادي راه كتساوي لا ليميت بلس لانفيني تاع اكس او كاري على اكس او كاري. هادي راه بولينوم، ولا تقدر تفاكتوريزي هنا باكس او كاري في المقام وفي البسط فاكتوريزي باكس او كاري، فاكتوريزي بداك الشيء اللي عطاك فورم انديتيرميني بلس انفيني على بلس انفيني، ولا طبق لا بروبريتي راه عندك في الكور عندك الحق تطبقها، هي المونوم دو بلو دوغري على المونوم دو بلو دوغري غتختزها تبقى لك لا ليميت هي واحد. زيرو في واحد هي زيرو، نتمنى شي يكون مفهوم. لا ليميت الخامسه شنو عطاونا تما؟ جوج إلين دو إكس موان إكس كلشي على إلين دو إكس بلس دو 6. مزيان. إلا مشيت عوضت هنايا، إلا مشيت عوضت الإلين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، الإلين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني في الموا هي موان لانفيني على بلس لانفيني بلس لانفيني. دونك غير النوميناتور راه فيه فورم انديتيرميني، غير هذا بوحدو راه فيه فورم انديتيرميني. هنا لي زيد اللي كيبانو هو شنو خصك دير؟ خصك هذيك بلس انفيني هذيك لانفيني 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 اش غدير؟ غادي تحاول تفاكتوريزي بالانفيني مع لانفيني وتشوف شي حاجه غتبقى لك هنايا، على الاقل بعدا غتحيد هذه غتحيدها حيت لانفيني على لانفيني غتختزل بها. مزيان. دونك هنايا كاين اللي غتجي لي يمشي فاكتوريزي بالإلين دو اكس، حيت كاين هنا وكاين هنا فاكتوريزي الفوق بالإلين دو اكس وفاكتوريزي لتحت بالإلين دو اكس، ولكن هذه ما مخرجاش. علاش؟ لان ملي غتفاكتوريزي بالإلين غتحيد واحد لا فورم اللي هي بلس انفيني على بلس انفيني، ولكن راه غتبقى لك لانفيني هنا على لانفيني. علاش؟ لان غتعطيك إلي اكس على إلين دو اكس، لا ليميت تاع اكس على إلين دو اكس راه غناخذوا قلنا لكم الاكس هي اللي كتغلب، دونك غتبقى لك لانفيني الفوق ولانفيني لتحت. دونك باش خصك فاكتوريزي الفوق باكس وفاكتوريزي لتحت باكس ماشي بإلين دو اكس. حيت نعاود حاولوا ديروها بوحدكم، حيت ملي غتفاكتوريزي بالفوق بالتحت بالإلين انا غنمشي نكملها. شوف اش انا ملي غنفاكتوريزي الفوق افترضوا معايا فاكتوريزيت بالإلين، دونك ملي غنفاكتوريزيها الفوق ولتحت غادي نختزلها ياك، غادي نختزلها صافي انا حيدتها. دونك شحال غيبقى لنا؟ غتبقى 2 موا اكس، ما تنساوش راه فاكتوريزينا بالإلين دو اكس على شنو؟ على واحد بلس جوج اكس إلين دو اكس. فين مشات ديك الإلين دو اكس باش فاكتوريزي؟ راه اختزلت بها، حيت فاكتوريزيت غنختزل. شحال لا ليميت تاع هادي؟ لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اكس على إلين دو اكس. ردوا معايا البال، هنا الا عوضت غتعطيك بلس انفيني على بلس انفيني، الا عوضتي هنا غتعطيك بلس انفيني على بلس انفيني. ولكن رد معايا البال، راه رجعنا لداكشي اللي قلنا لكم قبيله في الاول تاع الفيديو. اشنو عندك اكس إلين دو اكس، عندك اكس إلين دو اكس. مزيان. عندك اكس إلين دو اكس وعندك القسمه، عندك هاد القسمه اللي قلنا لكم اللي عقلتوا عليها. دونك شكون اللي غيغلب؟ غتغلب اكس. دونك شحال عطاتنا ليميت؟ هي بلس انفيني، هي بلس انفيني ومع هاد الموا تعطيك موان لانفيني. دونك هاد لا ليميت تاع هادي غتعطيك هي موان لانفيني، وهنا غتعطيك هادي غتعطيك بلس انفيني. دونك عملتي وما تحيدش لا فورم انديتيرمين. دونك اش غندير؟ غنمشي نفاكتوريزي باكس. نهز ورقه جديده نخلي داكشي تما باش يبان لكم شنو كندير. دونك تعطينا دونك الخامسه قلنا لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع 2 إلين دو اكس موان اكس على إلين دو اكس بلس 2 اكس تساوي لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني. غادي نفاكتوريزي الفوق باكس. دونك هنا في هذه إلين دو اكس ما كايناش اكس، دونك خصنا نقسم عليها. دونك عطاتنا 2 إلين دو اكس سول اكس، وهنا راه كاينه موان اكس. دونك غتبقى لنا موان علاش موان لان فاكتوريزيت باكس. غتبقى لنا هنا اكس
فاكتور. هنا عاوتاني هنا الإلين دو إكس ما كايناش إكس، دونك خصني نقسم عليها. وهنا بلس 2، علاش؟ لأن فاكتوريزيت بالإكس. دونك هي لا ليميت كون إكس تون فيغ بلس لانفيني، غتبقى لنا 2 إلين دو إكس على إكس موان 1، كلشي على إلين دو إكس على إكس بلس 2. هاد لا ليميت كتساوي موان 1، في الحقيقة كتساوي 0 موان 1 على 0 بلس 2 اللي هي موان 1 سور 2. نقول لكم علاش. كار لأن بويسكو لا ليميت كون إكس تون فيغ بلس لانفيني، دونك إلا رديتي البال هادي لا ليميت تاعها عوضتها بزيرو، لا ليميت تاع هادي بزيرو وهادي بزيرو. علاش؟ لأنها ساهلة. غنمشي ندير غير وحدة إلين دو إكس على إكس. هذا اش من البروبريتي غنطبق لا بروبريتي 5. لا بروبريتي 5 شنو هو الفرق بين هاد لا بروبريتي 5 وهادي؟ غير هنا كاينه إكس تما كاينه بسي. دير ماشي بسي، دير بيضاء اللي يعجبك. هادي شحال كتساوي؟ كتساوي 0. وعاوتاني هادي شحال كتساوي؟ ندير شي تخربيقه في بلس لانفين، شي تخربيقه طونفير بلس انفيني تاع الالين تاع ديك التخربيقه على ديك التخربيقه. شحال كتساوي؟ ديك كتساوي 0. خصني غير يكون عندي مين فاريابل، يكون الفاريابل كيقرب لبلس لانفين. ماشي. نمشي معكم دابا لا ليميت 6. دونك لا سيزيام ليميت شناهي؟ هي لا قلنا لا ليميت كون إكس تون فيغ بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع إكس أو كاري موان 7 موان 5 إلين دو إكس تساوي. نورمالمون خصني نكتب هنا، كاين هنا ميبقاش ليها سباس، دونك غندير هي لا ليميت كون إكس تون فيغ بلس لانفيني تاع شنو؟ دونك غنمشي أول حاجة غنمشي نعوض بلس لانفيني أو كاري هي بلس لانفيني، موان 7 غتبقى هي موان 7، دونك بلس لانفيني موان 7 راه هي بلس لانفيني. هنا إلين تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني، في موان 5 هي موان لانفيني، دونك عطاتنا فورم عندي تيرمين. دونك في نظركم هنا باش غنعمل كاين اللي غيعمل بإلين دو إكس، اللي يعمل بإلين دو إكس حتى هي صحيحة. أنا ما غاديش نعمل بإلين دو إكس، غادي نمشي نعمل بإكس أو كار بحال. دونك غادي نمشي نعمل بإكس أو كار. دونك غتبقى لك 1 حيت عملتي بها. هنا 7 ما عندكش إكس أو كاري، دونك غنقسم عليها. وهنا عاوتاني بالنسبة لإلين دو إكس راه ما فيهاش إكس أو كاري، دونك غنقسم على إي إكس أو كار. علاش؟ لأن عملت بها. نعاود هادي صحيحة، يقدر تعمل بإلين دو إكس، يقدر تعمل بإكس أو كار. أنا عملت بإكس أو كار. مزيان. دونك لا ليميت هنا شحال كتساوي؟ هادي الليميت تاع شحال كتساوي؟ بلس انفيني. هادي شحال كتساوي؟ عندك الإلين تاع شي حاجة وديك الحاجة كتقرب لبلس انفيني، دونك اش من بروبريتي غادي نستعمل؟ ولكن ما تنساوش هنا راه عندي ديك الحاجة أو كاري، من آخر عندي ألفا، غنستعمل لا ليميت 6. هي ديك لا بروبريتي 6. دونك الليميت تاع هادي شحال؟ هي 0. دونك هنا 0 وهادي راه باينة 7 على بلس انفيني هي 0، دونك غتبقى لك بلس انفيني في واحد اللي هي بلس انفيني. ونقول علاش. ديما ملي تزرب في راسك زربتي قول علاش، باش داك اللي كيقرا داكشي اللي كتكتب انت يعرف شنو كدير، يعرف كيفاش كتبتي، كيفاش لقيتي داكشي. علاش؟ لان لا ليميت بلس انفيني هي بلس انفيني تاع اكس او كاري هي بلس انفيني، اي لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني تاع 1 موان 7 على اكس او كاري موان 5 الين دو اكس على اكس او كاري. هذه لا ليميت تاع اش كتساوي 1 موان 0 موان 0 اللي هي 1. هذه الليميت تاع راه باينه هي 0. وهذا شنو طبقت لا بروبريتي 6. عندك الالين تاع شي حاجه وديك الحاجه كتقرب لبلس انفيني، وعندك هنا ديك الحاجه او كاري عندنا الفا هي 2، دونك لا ليميت تاع هذه هي 0. ها هي 0 بلا ما تخبطوها، غير هنا كاينه اكس وتما كاينه بسي، شونجمون دو فاريابل. نتمنى هادشي يكون مفهوم. مزيان. دابا غنمشي لا ليميت 7. قلنا لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني 0 بلس شنو عندنا؟
ايلين تاع شنو؟ تاع السينوس دو اكس. يلا حاول الا تبعتوا معايا في هذه غتفهموا كاع ليميت اشنو خصكم تبقاو ديروا. اول حاجه تبعوا معايا، الى اكس قرب لزيرو بلس نرسم السيركل تريغونومتريك الدائره مثلثيه. فين هي زيرو بالنسبه لي زيكس؟ هي هذا هو المعلم عندنا بالنسبه لنا للدائره. بالنسبه للدائره فين هي زيرو تاع الدائره؟ كندوي على الدائره، هذه هي زيرو تاعها. شوفوا معايا، ملي اكس كيقرب لزيرو تيلكو شنو المعنى تاع هذه؟ هي اكس كيقرب لزيرو ادروات. دونك فين هما الادروات تاع الزيرو؟ ها هي زيرو على الدائره. واش ادروات هي هنا ولا هي هنا؟ لا، ادروات هي هنا. علاش؟ لان هنا فين كاينين النمبر بوزيتيف وهنا كاينين نيجاتيف. هنا زيرو، هنا غنبقاو غاديين من زيرو حتى بي سور 2، وهنا من زيرو حتى الموان بي سور 2. مزيان. دونك فين هما الاضروات؟ هذه هي الزيرو. فين هي الضروات تاع الزيرو؟ واش هنا ولا هنا؟ لا، الضروات راه هي هذه. ملي كنقولوا ضروات راه ما نبقاش نشوفوا يديكم ولا لا، راه كنقصدوا ملي كنقصدوا اضروات اش كنقصدوا؟ هي من جهه الاعداد اللي كبر من زيرو. نتمنى هادشي يكون مفهوم باش تفهموا، غير باش تفهموا. هذه هي بي سور 2 ياك، هذه هي بي سور 2. اذا فين هي اضروات تاع بي سور 2؟ واش اضروات هي هذه ولا هي هذه؟ راه الا مشيتي درتي يدك غادي تطيح في واحد الخطا ما عطيتكش. ما تستعملش يدك. اضروات ملي كنقول هنا اضروات سميتو راه ماشي هي زعما اضروات تاعك ولا لا. هذه هي بي سور 2. فين هي اضروات تاع بي سور 2؟ راه هي من جهه الاعداد. غنبدا نقرب للبي سور 2 من جهه الاعداد اللي كبر من بي سور 2. راه هي هذه هي اضروات تاع بي سور 2. اخا هذه كتبان لكم راه هي لاغوش، هذه هي اضروات تاع بي سور 2. وفين هي اغوش تاع بي سور 2؟ راه هي هذه. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك هذه هي الزيرو، اضروات تاع الزيرو هي هذه. دونك الا كان اكس كيقرب للزيرو فين هي السينوس؟ فين هو لاكس تاع السينوس؟ هذا هو لاكس تاع السينوس. دونك الا ملي اكس كيقرب للزيرو هذاك السينوس فين كيقرب؟ انا الا خديت هنا اكس دابا غنبدا نقرب وغنبدا نقرب للزيرو وغنشوف السينوس فين كيقرب. دونك السينوس كيقرب حتى هو راه كيقرب للزيرو. الزيرو هذا هو الزيرو ياك، هذا هو السينوس، هذا هو الزيرو بالنسبه للسينوس. فين عندنا السينوس بوزيتيف؟ هنا. وفين عندنا السينوس نيجاتيف؟ هنا. دوك واش كتلاحظوا بان الا كان هادشي الوغ شنو؟ الوغ راه السينوس دو اكس كيقرب للزيرو. ولكن واش كيقرب للزيرو هاد السينوس هذا هو لاكس تاع السينوس؟ واش كيقرب للزيرو وهو بوزيتيف ولا هو نيجاتيف؟ ردوا معايا البال. راه كيقرب من هنا، كيقرب من هادشي. هذه هي دابا بالنسبه للاكس تاع السينوس هذا هو الزيرو. فين هو الاعداد اللي كبر من زيرو؟ هما هادو. دونك السينوس راه كيقرب للزيرو ولكن هو كبر من زيرو. دونك اضروات. مزيان. يلا حاول تبعوا معايا باكم. دابا عندك اول حاجه بعدا غنمشيو نعوضو. دونك السينوس تاع زيرو هي زيرو، الالين تاع زيرو الين تاع زيرو هي زيرو. وشنو هي الين تاع زيرو؟ اضروات. دونك هادشي كامل في انا نبدا بشويه. اكس كيقرب لزيرو اضروات، اكس كيقرب لزيرو اضروات. السينوس دو اكس فين كتقرب؟ كتبقى حتى هي كتبقى كتقرب لزيرو اضروات. الين تاع الزيرو اضروات هادي كامله. هادشي فين كيقرب؟ عندي هادشي كيقرب لزيرو اضروات. الالين تاع شي حاجه كتقرب لزيرو اضروات. هي مولا فين؟ وهنا اكس فين غادي؟ لزيرو بلس. مولا فين بزيرو بلس؟ مولا فين؟ هادي راها فورم انديتيرمين. عطاتنا زيرو في لانفين. هادي راه فورم انديتيرمين. دونك كيفاش غنحيد هاد لا فورم انديتيرمين؟ اش غادي نستعمل في نظرك؟ دونك غتمشي تقلب على ديك الالين. عندك الالين تاع شي حاجه، الالين تاع ديك الالين تاع شي حاجه. هذيك الحاجه فين كتقرب؟ لزيرو بلس. دونك اش من البروبريتي غنستعمل؟ عندي الالين تاع شي حاجه، الين تاع شي حاجه وديك الحاجه كتقرب لزيرو بلس. دونك اش وحده غنستعمل؟ غنستعمل الثالثه. علاش؟ لان عندي هنا الالين تاع شي حاجه، الين تاع شي حاجه، الين تاع بسي، وبسي كتقرب لزيرو بلس. الالين تاع شي حاجه وديك الحاجه كتقرب لزيرو بلس. دونك اش وحده اللي غتفكني ليها؟ اش من بروبريتي؟ غتفكني لا بروبريتي 3. داك غندير هنا اون هاد لا ليميت تساوي هادشي كامل غير شرح. تساوي لا ليميت
كون اكس تونفير 0 بلس. شوفوا شنو غندير. هاد الاكس ها هي مزيان، ديك الاكس ها هي. دابا هنا شنو عندي هنايا؟ نعاود باش تفهم معايا كيفاش خصك تفكر في الجواب، حيت الا بقيتي غير كدبز دابا الاستاذ في القسم اش غيدير؟ غيجي غيشرح لك، انت غتمشي للدار يقدر ما تفهمش. حاول تفهم معايا. الالين تاع شي حاجه، هذيك الحاجه فين كتقرب لزيرو بلس؟ ها هي زيرو بلس. دوكا شنو وحده غنستعمل انا؟ غنمشي نقلب هنا في هاد لي ليميت، تكون عندي الالين تاع شي حاجه وديك الحاجه كتقرب لزيرو بلس هي 3. ولكن هنا شنو عندي؟ شنو لاصقه فهاد فوقاش غنقول لها ليميت كتساوي زيرو؟ الا كانت عندي هنا ديك الحاجه تكون بعدا قبل، تكون عندي هنا ديك الحاجه مضروبه في الالين تاع. دوكا شنو خصني هنا؟ خصني هنا تبان لي السينوس حدا الالين، حيت عندي هنا شي حاجه فوا الالين تاع ديك الحاجه. دونك شنو غندير هنا؟ غادي ندير فوا سينوس دو اكس. هاد سينوس دو اكس راه غير باش نطبق القاعده فوا الالين تاع السينوس دو اكس. ولكن عباد الله هنا هاد السينوس راه ما عندكش هنا، ما عندكش هنا. دوكا شنو درت؟ راه ضربت فيها وخصني نقسم عليها مزيان تساوي هاد لا ليميت هادي اكس على سينوس دو اكس. دوك عندي هنا الليميت تاع البرودوي، عندي الليميت تاع هادي فوا الليميت تاع هادي. شوف معايا هاد الليميت هاد الليميت شحال كتساوي؟ هادي راه كتساوي 1. دوك هاد الليميت غتعطينا 1 فوا هاد الليميت شحال كتساوي؟ هادي كتساوي هاد الليميت هي راه طبقنا فيها لا بروبريتي 3. غير هنا عندي السينوس وهنا عندي بسي. هذيك بسي تما كنقصد بها شي حاجه، هذيك الحاجه في هذه الحاله هنايا هي سينوس دو اكس. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي 0 اللي هي 0. وعاد غنمشي هنا وغنقول لكم نقول علاش ديك الليميت كتساوي داكشي اللي كتبت هنا. نحاولوا غير بشويه. دابا اشنو كنعرفوا حنا؟ كنعرفوا بان لا ليميت كون اكس تونفير 0، ملي كنقول هنا 0 زعما بجوج ادروات واكوش، هنا عندي غير ادروات تاع شنو؟ تاع سينوس دو اكس على اكس شحال كتساوي؟ دي كتساوي 1. اشنو درنا لهادي؟ غير المقلوبه. الا قلبتي هنايا، الا قلبتي هادي غتقلب حتى هادي. دونك الليميت الور هنايا، دونك لا ليميت كون اكس تونفير 0 بلس تاع اكس على هي المقلوب تاع 1. وشنو هو المقلوب تاع 1؟ راه هو 1. ها هي 1. هادشي يكون مفهوم. اي لا ليميت كون اكس تونفير 0 بلس تاع السينوس دو اكس فوا الالين تاع السينوس دو اكس. شوفوا شنو غندير. غادي نمشي ندير شونجمون دو فاريابل. غادي ندير شونجمون دو فاريابل. شنو هو الشونجمون دو فاريابل اللي غنحط بسي هي شنو؟ هي السينوس دو اكس. علاش بالضبط بسي؟ باش نرجع لكم ونطيح في هادي. يلاه تبعوا معايا. دونك غندير لا ليميت هنايا خصني ندير بسي، حيت درت غنحيد فيما لقيت اكس. هنايا شنو هو الفاريابل اللي كاين هنا؟ هو بتيت اكس. هنا ما خصش تبان ليا بتيت اكس، خص تبان ليا بسي. دونك الا كان اكس كيقرب لزيرو ادروات، اشنو هي بسي؟ راه هي السينوس دو اكس. السينوس دو اكس فين كتقرب؟ لزيرو بلس. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي كامل اللي قلت هنايا. ملي اكس كيقرب لزيرو ادروات هذا هو لاكس سينوس. السينوس فين كيقرب؟ كيبدا يقرب لهذا البوان. هذا شنو هي البوان بالنسبه للسينوس؟ بالنسبه لاك شنو هي البوان؟ هي الزيرو. ولكن واش كيقرب للزيرو من الفوق ولا من التحت؟ من الفوق زعما ادروات. مزيان. اشنو هي السينوس دو اكس؟ راه هي بسي. دونك هي بسي فوا الين تاع بسي. شحال كتساوي هاد لا ليميت هادي دابري ديك لا بروبريتي 3 هي 0. ها هي الزيرو. دونك هي 1 في الزيرو. دونك ليميت هادي هي 1 حيت المقلوب تاع هادي كنعرفوها، خصكم تكونوا عارفينها. هادي غتكونوا عارفينها بالنسبه للزيرو كون اكس تونفير 0. ولكن هنا درنا غير ملي كنقول كون اكس تونفير 0 زعما بجوج ادروات واكوش. هنا استعملنا غير ادروات. دونك 1 في 0 هي 0. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. غنمشي لا ليميت 8. on a la limite quand x tend vers 0 plus تاع شنو؟ تاع الالين دو اكس على الين دو اكس بلس 3. الى مشينا عوضنا دونك ليميت
كون اكس طونفير 0 بلس تاع الين دو اكس هي موال لانفيني. عطينا موال لانفيني بلس 3 هي موال لانفيني. مزيان. دونك عندي موال لانفيني على موال، منين جات ديك موال لانفيني جات من الالين هنا ومن الالين هنا. دونك اش غندير؟ غنفاكتوريزي الفوق بالالين والتحت بالالين. دونك عطاتنا هي لا ليميت كون اكس طونفير 0 بلس تاع الالين دو اكس، غنمشي لتحت وغنفاكتوريزي بالالين دو اكس. هنا عندي غتبقى لنا واحد وهنا كاين ما عنديش، دونك نقسم عليها 3 على الالين دو اكس. غتختزل دابا ملي اختزلتي مشات ديك لا فورم انديترمين. دونك غتعطينا ليميت هي شحال؟ هي 1 على 1 بلس 0 اللي هي 1 على 1 اللي هي 1. ونقول لكم علاش. كا لا ليميت كون اكس طونفير 0 بلس تاع 3. علاش هادي درتها هي هاد الليميت هادي علاش درتها هي 0؟ عافاكم واحد الخطا كديروه. هو اش كديروا؟ كتعوضوا وكتخليو ليميت. لا، راه ملي تعوض خصك تحيد الليميت حيت صافي صرفتي الليميت. عطاتنا هنا شنو هي الليميت تاع الين دو اكس كون اكس طونفير 0 بلس؟ راه هي مول لانفيني. دونك 3 على مول لانفيني هي 0، 3 على مول لانفيني راه هي 0. نتمنى هادشي يكون مفهوم. شنو الليميت فين بقات لنا؟ 9. on a la limite quand x tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع x فوا ln تاع 1 بلس 5 على x. غنمشي نعوض. اول حاجه ديرها هي عوض. 5 على بلس انفيني هي 0، 0 بلس 1 هي 1، ln دو 1 ln دو 1 هي 0. عوض x بلس انفيني تعطيك بلس انفيني فوا 0. هذه راه فورم انديتيرمين. مزيان. دوك باش نحيد هاد الفورم اش غندير؟ غنرجع لهادي هادوك لي بروبريتي. حاولها تبع معايا. عندك هنا الالين، هاد لي بروبريتي تاع الالين. دونك غنمشي ننسى ديك اكس، غنمشي لديك الالين. هذيك الالين داكشي اللي وسطها فين كيقرب؟ 5 على 0 بلا ما تحسب الالين، حسب غير ليميت على داكشي اللي داخل. فين كتقرب؟ كتقرب لواحد. كتقرب لواحد. دونك غنمشي لهنايا وغنشوف ديك ملي تكون عندي بسي كتقرب لواحد هي البروبريتي الاولانيه. دونك اشنو خصني هنا في المقام تاع هادشي؟ شنو خصني بسي موانزه. من اخر خصني هادشي كامل موانزه. هادشي كامل اللي خصك دير باش تحيد لا فورم انديتيرمين. دونك غندير اكس فوا الين تاع 1 بلس 5 على اكس. دابا هادشي فين كيقرب؟ نساو اكس كيقرب لبلس انفيني. هادشي كامل كيقرب لواحد. دونك عندي الالين تاع شي حاجه وهاد الحاجه كتقرب لواحد، الين تاع شي حاجه وهذيك بسي كتقرب لواحد. دونك شنو هي اللي غتفيدني في هاد الليميت؟ شنو وحده غنستعمل لا ليميت الاولانيه. ولكن باش نستعملها خص تكون عندي في المقام ديك الحاجه بسي موانزه، دونك غنمشي نقسم هنا. غندير 1 موان بلس 5 على اكس وغنقسم هنا 1. ولكن هنا هادشي راه ما عنديش، دونك قسمت عليه. دونك خصني نضرب فيه. دونك غندير هي لا ليميت كون اكس طونفير بلس انفيني تاع شنو؟ تاع الالين تاع 1 بلس 5 على اكس كلشي على 1 بلس 5 على اكس موانزه فوا هذيك الاكس غنخليها حتى الاخر. هاد الاكس اللي ما درتش انا غندير هنا اكس فوا شحال ونحسب هادشي. دونك هنا غتمشي لهاد الان معامزه تبقى لنا 5 على اكس وغتختزل الاكس غتبقى لك 5. شنو غندير هنا؟ غنمشي نعوض. هذا الليميت اللي شنو كتساوي؟ هنا الين تاع شي حاجه. وما تنساوش هاد الحاجه هادي فين كتقرب هنا. راه ملي اكس كيقرب لبلس انفيني هادشي فين كيقرب؟ هادشي كيقرب لواحد. الين تاع شي حاجه كتقرب لواحد وعندي هنا ديك الحاجه موانزه. دونك الليميت تاع دابري شحال كتساوي 1. دونك 1 فوا 5 اللي هي 5. وانا غندير هنا كار وغنمشي ناخذ ورقه جديده ونقول لكم علاش لا ليميت تاع هادي كتساوي 1. غندير لا ليميت كون اكس طونفير بلس انفيني شوف شنو غنمشي ندير شونجمون دو فاريابل. غنحط بسي هي 1 بلس 5 على اكس. دونك كتساوي لا ليميت هنا الا كانت اكس كتقرب لبلس انفيني. 5 على بلس انفيني هي 0. دونك بسي فين غتقرب؟ كتقرب لواحد.
حيت هنا زيرو، دونك غتعطيك واحد بلس زيرو، دونك بسي كتقرب لواحد. غير عافاك هنايا ما خصش تبقى عندي اكس، ما خصهاش تبقى عندي اكس، خص تبان ليا غير بسي. باش عوض 1 بلس 5 راه هي بسي. وشنو عندي هنا؟ شحال كتساوي هادي؟ شحال حطيتها؟ هي بسي. ولكن ما تنساوش راه كاين واحد الموانزه هنايا، وهاد لا ليميت شحال كتساوي؟ دابري لا بروبريتي كتساوي واحد. هذاك الشيء علاش درت هنا واحد. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ندوز لا ليميت 10. on a la limite quand x tend vers plus l'infini ولا quand x tend vers 3 تاع شنو؟ تاع 2x على x moins 3 فوا شنو؟ فوا الالين تاع x sur 3. غنمشي نعوض 3 على 3 هي 1، الين دو 1 هي 0 فوا هادي شحال عطاتينا 3؟ عطاتينا هي 6 على 6 على 0. دونك اول حاجه هادي راه فيها فورم اندي، المهم غتعطينا لانفين. علاش؟ لان غتعطينا 6 على 0، 6 على 0، ولكن ما عرفناش واش 0 ادروات ولا 0 اغوش. المهم راه فيها 6 على 0 هي لانفيني، ما عرفناش واش بلس لانفيني ولا مون لانفيني. علاش؟ لان باش تعرف هنا خصك تعرف انا واش ادروات ولا اغوش. هنا ما عطاوناش اكس طون فير اتروا اغوش ولا ادروات، عطاونا اكس طون فير 3. دونك لانفين 0 في لانفيني هي فورم انديتيرمين. دوك اش من البروبريتي غتستعمل؟ غتمشي تشوف الالين، هادشي اللي كاين هنا. الا كان اكس كيقرب ل 3، اكس على 3 فين غتقرب لواحد، غتقرب لواحد. دوك غتمشي تما غتشوف فين عندك بسي كتقرب لواحد وتكون عندك الين تاع بسي. اش من وحده؟ لا بروبريتي الاولانيه، لا بروبريتي الاولانيه. دوك غندير كتساوي لا ليميت كون اكس طون فير 3 مزيان، غندير 2 اكس على اكس موان 3 ها هي فوا الين تاع اكس على 3. هادشي هو اللي كتبت هنايا، ولكن نشوف ماشي عندي دابا بسي هي اكس على 3، عندي الين تاع شي حاجه. دوك اشنو خصني باش نطبق لا بروبريتي الاولانيه؟ خص تكون عندي في المقام ديك الحاجه موانزه. ها هي اكس على 3 موانزه، ولكن هذه راه ما كانتش عندي هنايا. دونك قسمت عليها خصني نضرب فيها. ها هي اكس على 3 موانزه. دونك هذه غنعزلها بوحده، الين تاع اكس على 3 كلشي على اكس على 3 موانزه. دابا هاد ليميت تاع اش كتساوي؟ دابخي لا بروبريتي الاولانيه راه هي واحد. غنهز هادشي وغندير لهنا هذا مع هادو غنجمعو بوحدهم. دونك غتعطينا نحاول نوحد هنا المقام. دونك عطاتنا هي 2 اكس على اكس موان 3، غنوحد هنا المقام فوا شنو؟ دونك غتعطينا هنا اكس فوا واحد اللي هي اكس موان زان فوا 3 اللي هي 3 كلشي على 3. غتمشي ليا اكس موان 3 مع علاش؟ لان عندي البرودوي. دونك شحال تبقى لنا؟ غتبقى لنا 2 اكس على 3. دونك لا ليميت شحال كتساوي؟ هذه لا ليميت تاع دابخي لا بروبريتي الاولانيه، غير بلاصه هنا تشوفوا تبع. الا كانت اكس كتقرب ل 3، الا كانت اكس ما كتهمنيش اكس فين كتقرب، كيهمني هادشي اللي كاين هنا وهادشي اللي كاين هنا. فين كيقرب لواحد. الالين تاع شي حاجه كتقرب لواحد على ديك الحاجه موانزه. شحال كتساوي هاد الوحده هادي. دونك الليميت هنا كتساوي واحد فوا هنا شحال هادي مشات. دونك كتبقى لنا 2 اكس على 3، ولكن دابا راه حيدت الليميت دونك خصنا نعوض. دونك غتعطينا 2 اكس على 3 غتعطينا هي 6 على 3 اللي هي جوج ونقول علاش. كاغ لا ليميت كون اكس طون فير 3 شحال تبقى لنا؟ 2 اكس على 3، 2 اكس على 3 غتمشي تعوض تعطيك هي 2 فوا 3 على 3 غتختزل تبقى لك 2. هاد 2 هي هاد مزيان. دابا غنمشي نرجع لهادي اي لا ليميت كون اكس طون فير 3 تاع اكس على 3 على اكس على 3 موانزه. غنمشي ندير شونجمون فاريابل. غنحط شنو؟ بسي هي اكس على 3. دونك عطينا بسي، حيت هنا درت اكس هنا خصني حيت درت شونجمون بلا غنغير شونجمون فاريابل اكس بسي. دونك الا اكس قرب ل 3 فين غتقرب بسي؟ 3 على 3 هي واحد تاع شنو؟ اشنا هي اكس على 3 راه هي بسي على بسي موانزه. شحال كتساوي هادي؟ كتساوي واحد. داكشي علاش عوضت هادي بواحد. نتمنى هادشي يكون فهم. دونك واحد فوا 2 دونك لا ليميت كامله كتساوي 2. بحال مخربق شي شويه هادشي كنسربي حيت لا فيديو بان لي راه وصل لساعه. نمشي لا ليميت 11. المهم هو توصلكم الفكره.
غنمشي نعوض. فيما لقيت اكس نعوضها بزيرو. 0 موان 3 فوا 0 هي 0. دوك تعطينا الين تاع 0. واخ اول حاجه بعدا هنا الين تاع 0، ولكن ما عرفتش واش هادشي كيقرب ل 0 بلس ولا 0 موان. دوك غنمشي ندير طابلو د سين. قلنا اكس كاري موان 3 اكس كتساوي هي اكس فاكتور تاع اكس موان 3. دونك ملي غدير طابلو د سين غتلقى شي حاجه بحال هكا اكس كاري موان 3 اكس. هنا موان لانفيني بلس لانفيني. لي غاسين شنو هما لي غاسين؟ هادي غتكون كتساوي 0 سي سولمون سي شنو الا كان اكس ايكالا 0 و اكس ايكالا 3. علاش؟ لان دير اكس موان 3 ايكالا 0 غدير 3 تعطيك اكس. دونك لي راسين هما 0 و 3. هادي بولينوم دو غريدو غندير هنا لو سين تاع اللي هو 1. دونك بلس بلس هنا موان. يلاه حاولوا تفهموا ملي اكس كيقرب ل 0 في هذه 0 اكس كيقرب يقدر من هنا ولا من هنا. قالوا لنا هنا اغوش. اشنو هي اغوش؟ هي من جهه الاعداد اللي صغر من صفر بمعنى اخر هنا. دابا ملي اكس كيقرب ل 0 اغوش هادشي فين كيقرب؟ ها هو فين كيقرب ل 0. كيقرب ل 0 ولكن واش كيقرب ل 0 هو بوزيتيف ولا هو نيجاتيف؟ هو بوزيتيف. دونك اول حاجه خصك ديرها في بالك هي هادي، هي ملي اكس كيقرب ل 0 موان راه عندنا شنو قلنا هاد اكس كاري موان 3 اكس هادشي كامل راه كيقرب لشنو؟ كيقرب ل 0. منين جبتها انا؟ حيت عندك هنا 0. ملي اكس كيقرب ل 0 اغوش هاد اغوش هادي شنو عندي؟ عندنا هذيك اكس كاري موان 3 اكس فين كتقرب؟ هنا لاحظوا معايا كل ما اكس قرب ل 0 اغوش هادشي راه غيبدا يقرب لهادشي. شنو هادشي؟ هو 0. ولكن واش كيقرب هو بوزيتيف ولا هو نيجاتيف؟ هو بوزيتيف. مزيان. دونك لا ليميت تاع شحال عطينا؟ لا ليميت تاع عطينا 0 بلس. دونك هي موال لانفيني وموال لانفيني ما تنساش اكس راه كيقرب ل 0. دونك عطينا فورم 0 في موال لانفيني اللي هي فورم انديتيرمين. دونك غندير ديك لا ليميت هادشي كامل غير شرح. غندير ديك لا ليميت تساوي لا ليميت كون اكس طون فير 0 موان. ولا تبع معايا دابا اشنو غنديروا باش نحيدوا ديك لا فورم انديتيرميني؟ غادي نستعملوا لي بروبريتي. اش من وحده بالضبط؟ اش من وحده؟ ردوا معايا البال. داكشي اللي وسط الالين فين كيقرب ل 0 بلس. كيقرب ل 0 بلس. دونك اش وحده غنستعمل؟ غادي نمشي نستعمل 0 بلس. عندي الالين تاع شي حاجه وهنا عندي 0 بلس. دونك غنستعمل الثالثه. ولكن باش نستعمل الثالثه رد البال راه خصك ديك الحاجه تكون مضروبه في الالين. دابا ديك بسي عندي في هذه الحاله هي هادشي. دونك شوف شنو غندير. غندير اكس كاري في موان 3 اكس ها هو فوا الالين تاع داكشي. هذيك الاكس غادي نوخرها ها هي اكس. هذيك الاكس ها هي. هاد الالين تاع اكس ها هي. ولكن هذه ضربت في هادشي ما كانش عندي. ولكن خصني نقسم عليها. انا غنقسم عليه هنا. مزيان. تبع معايا دابا ملي اكس كيقرب ل 0 موان. ملي اكس كيقرب ل 0 موان هادشي فين كيقرب ل 0 بلس. كيقرب هادشي بمعنى اخر عندي هنايا هاد الليميت هاد الالين تاع شي حاجه وديك الالين تاع الليميت ولا عندي الالين تاع شي حاجه. هذيك الحاجه فين كتقرب ل 0 بلس. ولكن عندي هنا الالين تاع ديك الحاجه فوق ديك الحاجه ها هي. دونك اش غنستعمل؟ راه هي لا ليميت هي لا بروبريتي 3 الليميت تاع الالين تاع شي حاجه. دابا عندي ديك بسي تمايا هي هادي اكس كاري هادي هي بسي كتقرب ل 0 اضربها. وشنو عندي هنا؟ عندي بسي فوا الالين تاع بسي. عندي ديك الحاجه فوا الالين. دونك الليميت تاع شحال كتساوي 0. وغنمشي لهنايا غنشوف هاد الليميت شحال كتساوي هنايا. دونك هنايا الا مشيت عوضتي غتلقى فورم انديتيرمين. دونك اش غندير هنايا؟ غادي تلقى فورم انديتيرمين. واخا ندير هنا تساوي وغندير هنا كار. غنمشي نحسب هادي شحال كتساوي. دونك غتعطينا هي الليميت في 0 موان تاع شنو؟ تاع اكس على اكس كاري موان 3 اكس. اشنو غندير هنا؟ الا عوضتي غتعطيك 0 على 0. غادي نعمل الفوق باكس والتحت باكس. دونك غتعطينا هي الليميت في 0 موان تاع اكس على شنو؟ اكس فاكتور ما تنساش راه عملناه بالاكس موان 3. دونك غتختزل غتبقى لك 1 على موان 3. 1 على موان 3 اللي هي موان ز على 3. دونك غتعطينا موان ز على 3. وشحال كتساوي هادي؟ 0 فوا شي حاجه هي 0. اي غندير هاد الليميت هادي نقول لكم علاش كتساوي. علاش هاد الليميت اللي درتها في داك المستطيل كتساوي 0. شوفوا معايا شنو غندير. غادي نسمي داكشي كامل اللي هو بسي. دونك تساوي لا ليميت. دابا الى اكس قرب ل 0 انا الى اكس قرب ل 0 ادروا اغوش
هاد الشيء فين كيقرب؟ كيقرب ل 0 بلس، دونك بسي فين غتقرب؟ ل 0 بلس. شحال سميتو بسي؟ دوك عطاتنا بسي فوا شنو؟ فوا الالين تاع بسي. هادي شحال كتساوي؟ هاد الليميت هي هي لا بروبريتي 3 شحال كتساوي؟ كتساوي 0. داكشي علاش درت هاد الزيرو هادي. دونك هاد الليميت كامله راه كتساوي 0. دونك 0 هادي كتساوي موان 1 على 3 اللي هي 0. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. بالنسبه لا ليميت 12 on a la limite quand x tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع x إلين تاع x moins 1 على x plus 1. شوفوا معايا لا ليميت، نمشي نحسب لا ليميت على داكشي اللي داخل هو الاول. لا ليميت ملي يكون x تاع x moins 1 على x plus 1، هذه راها فونكسيون راسيونيل. غناخذوا لا ليميت كون x tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع x على x اللي هي 1. دونك اول حاجه اش كتلاحظوا؟ ملي اكس كيقرب للبلس انفيني اون شنو؟ الور دونك نقدر ندير هنا اون ملي اكس كيقرب للبلس انفيني هذاك الشيء اللي داخل فين كيقرب لواحد. دونك دي اكس على اكس موان على اكس بلس 1 فين كيقرب لواحد. مزيان. الالين تاع واحد هي 0 في بلس انفيني. دونك هذه اول حاجه غتعطينا هذه فورم انديترميني بلس انفيني فوا الالين تاع واحد. هذا الشيء راه كيقرب لواحد، الالين تاع واحد هي 0. دونك راها فورم انديترميني. دونك اش من بروبريتي غنستعمل؟ رد معايا البال. عندك الالين تاع شي حاجه وديك الحاجه كتقرب لواحد. دونك اش من بروبريتي غنستعمل؟ غادي نستعمل لا بروبريتي الاولانيه، الالين تاع شي حاجه وعندك هنا ديك الحاجه كتقرب لواحد. غير هو باش نقول ليميت كتساوي واحد اشنو خصني هنا في المقام؟ اشنو خصني في المقام تاع ديك الحاجه؟ خصني ديك الحاجه موانزه، خصني ديك بسي موانزه. دونك غنمشي هنا وغنقسم وغنضرب. دونك غندير تساوي لا ليميت بلس انفيني هذيك الاكس خليتها من بعد. دونك غندير هي الالين تاع شنو؟ تاع اكس موانزه على اكس بلس 1. دابا هادشي فين كيقرب لواحد. دونك اش من ليميت غنستعمل البروبريتي الاولانيه، ولكن باش نستعمل شنو خصني؟ راه خصني هادشي موانزه. دونك غندير غنقسم عليه، ها هي موانزه فوا. ولكن نرد معايا البال، هذيك الاكس اللي كانت عندي ها هي، ولكن هادشي راه ما كانش عندي، قسمت عليه، راه خصني نضرب فيه. مزيان. دونك عطيني لا ليميت بلس انفيني تاع الالين تاع على اكس موان على اكس بلس 1 كلشي على اكس موان على اكس بلس 1 موان فوا شنو غندير هنا؟ غنمشي نوحد هنا المقام اكس عامل. دوك عطيني اكس موان ها هي، هادشي في موان هي موا اكس موان كلشي على اكس بلس 1. دوك كتساوي لا ليميت بلس انفيني تاع الالين تاع اكس موان على اكس بلس 1 كلشي على اكس موان على اكس بلس. عندك تمشي هنا توحد المقام. راه الا وحدتي المقام ما غاديش تبان لك بان راه هي بسي موان، ما غاديش تبان لك بان راه غادي تطبق لا بروبريتي. ما توحدش المقام هنا فوا شنو اكس عامل. هنا غتمشي نادي اكس مع مو اكس، غتبقى لنا موان 2 على اكس بلس 1. مزيان. لا ليميت تاع شحال كتساوي واحد دابخي لا بروبريتي الاولانيه فوا لا ليميت تاع شحال كتساوي. واخا خلي هادشي حتى من بعد نقول لكم علاش. نمشي نبدا بهذا لا ليميت بلس انفيني تاع شنو؟ هادي راه هي اكس عامل لموان 2. غنمشي لتحت هو وغنعمل باكس، لان الا عوضتي غتلقى عندك بلس انفيني، غتلقى لك موان انفيني على بلس انفيني اللي هي فورم انديتيرمي. غنعمل لتحت باكس، هنا غنعمل باكس، عطينا واحد عامل واحد على اكس صافي. وغنختزل بهاد اكس مع هاد اكس. دونك الليميت تاع شحال هي 0. دونك عطينا هي ليميت هي موان 2. دونك هي في موان 2 اللي دونك الليميت هي موان 2. 1 في موان 2 هي موان 2. ولكن علاش هاد الليميت تاعي كتساوي واحد؟ علاش الشريطه هي واحد؟ غنمشي نقول لكم علاش كتساوي ديك الليميت هي واحد. دونك اون لا ليميت كون اكس تون فير بلس انفيني تاع الالين تاع شنو؟ تاع اكس موان على اكس بلس 1 كلشي على اكس موان على اكس بلس 1 موان. شنو غندير؟ غنمشي ندير شونجمون د فاريابل. غنحط بسي هي شنو؟ هي اكس موان على اكس بلس 1. دونك اش غتولي؟ غتولي لا ليميت، ولكن هنا راه خص ندير بسي
حيت درت شونجمون دو فاريابل. هنا كاينه غير اكس، دونك هنا خص تكون عندي غير بسي. سمحوا لي عفاكم. دونك هنا شوفوا معايا، ملي اكس كتقرب لواحد، ملي اكس كتقرب ودير بلوس انفيني، ملي اكس كتقرب لبلوس انفيني، هادشي فين كيقرب؟ هادشي هو هذا كيقرب لواحد، دونك بسي راه كتقرب لواحد. ها هي ما خصنيش نخلي اكس، غنعوض هادشي كامل بداكشي اللي كيساوي هي بسي على بسي موان زان. شحال كتساوي الليميت؟ كتساوي راه هي لا بروبريتي الاولانيه هي واحد، داكشي اللي درت هنا للوحده هادي. دونك واحد في موان دو هي موان دو، وها علاش ندير هنا كار. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا ديريفي لوغاريتميك، بمعنى اخر كيفاش غنديروا نلقاو لي ديريفي تاع شي دي فونكسيون اللي فيهم لا فونكسيون الين. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.